السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو مهم جدا عن الباي وأخبار الباي والتطورات اللي بتحصل. تابع معانا للآخر واشترك معانا لو انت مش مشترك، وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد. شبكة باي من فكرة على الموبايل إلى عملة عالمية معترف بها رسميا. العد التنازلي للثورة المالية يبدأ من هنا 22 نوفمبر 2025. تخيل تصحى يوم تفتح موبايلك تلاقي العملة اللي كنت بتعدنها كل يوم بهدوء بقت عملة رسمية معترف بيها عالميا. تخيل باي اللي الناس كانت بتسميها عملة المستقبل بقت فجأة بتدخل في التحويلات الدولية جنبا إلى جنب مع اليورو والإكسراب وستيلر. مش فيلم خيال علمي، ده اللي هيحصل فعليا يوم 22 نوفمبر 2025. الاستعداد قبل العاصفة. من 2019 باي بدأت كحلم بسيط على الموبايل، زر التعدين ومجتمع صغير من الرواد اللي صدقوا في الفكرة. الناس ضحكت قالت عملة من غير سعر، بس الوقت دايما بيكشف مين كان شايف قدام. 50 مليون رائد في 2025، يعني شبكة بشرية أكبر من اقتصاد دول كاملة. وده اللي خلى فريق بايكور تيم يقسم المرحلة على 3 خطوات. المرحلة الأولى ما قبل نوفمبر 2025، مرحلة التجهيز والبنية التحتية. المرحلة 2 يوم التفعيل 22 نوفمبر، لحظة الربط الرسمي مع معيار الايزو 2022. المرحلة الثالثة ما بعد نوفمبر، عصر التبني الحقيقي العالمي. اليوم اللي باي هتتكلم فيه لغة البنوك. ايوه، لغة البنوك. ايزو 2022 مش مجرد كود، ده معيار عالمي بيخلي الانظمة البنكية تتفاهم مع بعض بسرعة وشفافية. تخيل لما باي تبقى جزء من النظام ده، التحول من مصر لأمريكا أو من كينيا لأوروبا مش هيحتاج وسيط ولا وقت ولا عمولات مجنونة، هيبقى بضغطة واحدة وسعر رمزي. النهاردة التحول البنكي بياخد أيام، بكرة مع باي هياخد ثواني. وده معناه ان باي مش بس عملة، ده جسر بين العالم القديم والجديد. ليه 22 نوفمبر مش يوم عادي؟ النهاردة كل البنوك الكبرى حول العالم بتنتقل لنظام ايزو 2022. اليوم ده هو اخر موعد للهجرة العالمية، وبعده مباشر هتبدأ باي تطلق ادوات الدفع الدولية الخاصة بيها المتوافقة رسميا. يعني ببساطة باي هتقدر تتعامل مع الانظمة الحكومية والبنوك بدون مشاكل قانونية. هتكون عملة مفهومة من المؤسسات مش غريبة عنها، وده هيخليها في مصاف العملات اللي العالم كله شايفها رسمية زي اكسراب وستيلر. لكن الفرق ان باي مش بس نظام مالي، باي مجتمع من ملايين الناس اللي بنوا العملة بأيديهم مش بخوادمهم. من الهاتف إلى العالم، باي اتبنت على فكرة بسيطة. لو الناس اللي مفيش عندهم حساب بنكي قدرت تمتلك أصل رقمي، يبقى الكوكب كله يقدر يدخل النظام المالي. من أول راعي في نيجيريا لمهندس في الهند لطالب في مصر، كلهم قدروا يعدنوا باي من موبايلاتهم. النهاردة نفس الناس دي هتبقى جزء من التحويلات الدولية. يعني التحويلات اللي كانت بتكلفهم 10% عمولة هتبقى تقريبا مجانية. المجتمع نفسه هو اللي عمل السيستم، وده اللي مخلي باي أصل نادر ومختلف عن أي عملة تانية. مش معمولة علشان المضاربة، لكن عشان المنفعة. أكيد الطريق مش سهل، لسه في شغل ضغط على الاستقرار والسيولة، ولسه لازم الفريق يضمن الأمان في التعاملات. بس الصراحة ده طبيعي جدا في أي ثورة مالية. فاكر لما البيتكوين كان بيتهموه إنه مجرم رقمي؟ النهاردة مؤسسات وبنوك بتشتغل بيه رسميا. نفس السيناريو بيتكرر بس مع عقلية مختلفة. باي داخلها التنظيم من البداية، عشان لما تدخل السوق تدخل قانون مش صدفة. قوة المجتمع بتساوي قوة التغيير. النهاردة الرواد في أفريقيا وآسيا وأمريكا اللاتينية مولعين بالحماس، كلهم عارفين إن اللي بيحصل ده مش مشروع، دي نقلة اقتصادية للناس اللي كانت دايما برا النظام البنكي. اللي كان بيحتاج بنك علشان يحول 10 دولار يقدر النهاردة يحولهم في دقيقة عن طريق باي. اللي ما كانش عنده حساب مصرفي عنده دلوقتي محفظة عالمية في جيبه. دي مش صدفة، ده تحقيق لرؤية الأمم المتحدة عن الشمول المالي الرقمي. لكن مش من بنك عالمي، ده من مجتمع عالمي. رسالة من القلب لكل رائد:
22 نوفمبر مش بس تحديث تقني، ده يوم تاريخي، اليوم اللي شبكة باي هتدخل فيه سجل العملات المعترف بيها رسميا. بس عارف الأجمل؟ إن اللي هيحتفلوا باللحظة دي مش المستثمرين، لكن الرواد اللي صدقوا واللي استنوا واللي تعبوا واللي فهموا إن المستقبل مش بيشترى، المستقبل بيتبنى. فخليك ثابت، لان اللي جاي مش عادي. العالم كله بيتجه للنظام الجديد، بس انت كنت هناك من البداية، من اول ضغط التعدين لاول يوم اعتماد رسمي. كل باي بتحمل قصة، كل رائد بيصنع ثورة، و22 نوفمبر بداية الاسطورة.